يا قلبي تفاجأت بيهم، صدق ذول المدللهم كلش تعبوا روحي وانا الما متعبهم، اضيع وهم يلقوني ما حسبت اضيعهم، لهم رخصت كل شي اعز من كل شي حاسبهم، حيلي وزعت عمري والداين واسد عنهم، بثواب الما يذكروهم، بثواب المحد يحبهم. ليش الما يدوموا لك يدوم الرخص بس لهم؟ البية ما يخليني اظل عايش بمنتهم، صور بالسم غمسها بطريقة موت افاجئهم، الطب العدل ما تعبه بشر منتحر بصورهم، الما يقدر يفك حلقه ما يقدر يصارحهم، شالوا يا قلب عنك يعاب الله المشيلهم، المنضال ماك اخبار لا عنهم ولا منهم، خير من الله تعشقني ناس وما معبرهم، مو بس عيني شد قلبي واقص كفي واميزهم، بيهم ما درت عيني عزال الشدة عازلهم، خنقوني ومشوا عني اشمهم ما ادري اشتمهم، موسى القلب بس عاجز ما يقدر يقللهم، يشرح هضمة عيوني كليم منين اجيب لهم، اشوف صار النقص بيه عودان المكملهم، طلعوا ضحكوا وردوا ولا كنا أنا ناقصهم، ولا حنوا ولا قالوا ولا فقدوا الفاقدهم، اللي يبكيهم يضحكوله ويبكون المضحكهم، هي تجيب وانا اطلق ما طلقت جابتهم، ما حد قبل سواها عصيت امي ورضيت امهم، هذا انا الجزيت امي على قبله ورحت اودعهم، على قبله ورحت اودعهم.